شلونكم يما؟ شلون صحتكن حبايب؟ يابا دير بالكن حبايب، هذا الشيء ما مو صالح الكن ويخربكن، وتالي تترن بالدكاتره وجهي مدري شنو بي ومدري شنو. اي قلت دير بالكن لا يغركن هاي الخلطة والملطه، ما بيها فايده، هاي ما تسوي شيء وتخليه طبيعي حلو مثل قبل. العالم تغسل وجهها بصابونه ووجهها يلمع، ما يصير هيك يا يما. وبتزغرن عيون خشومك وبتحطن شفايف تسوون براطم كبار. لا عمي لا، الحلو هو حلو من قاعة، ليش يخرب روحه؟ مع الاسف ليش احنا يا ترى مو عندنا هاي، مو يمنا هاي بالعراق، حرام. هو حلو وهو خالق ربه، يعني شنو خلقة الله اضيعها؟ انا ما حاكي شيء غلط عليك، دقن سوان دير بالكن على بشرتكن، هم تتعب البشرة، تتعب ما يظل بيها شيء. هاي البشرة تريد لها، ليش يقولون ماي حار لا تغسلين وجهك؟ شوي ماي دافئ، لا هو حار ولا هو بارد شوي، يقول لك هذا الماي الحار يأذي الوجه، هم دير بالكن عليه. بمن انت نظام غير بوجيهاتكن، خلنا على طبيعة يما، وانا ما حكي غلط ترى، اريد كان تصير بخير، نجي نخطب نلقى لنا مرة حلوة، بس مو تالي ينقلب وجهها وظل انا اعاني، هاي مو خوش بعد. اي والله دير بالكن حبايب. واحنا هسه هاي الندوة مالتي انا قاعدة احكي وياكن يمكن انا وانصحكن، الكبير ينصح.